الأهلي يقرر فرض سياج من السرية التامة على تدريبات الفريق لمنع تسريب أي شيء عن الخطة أو التشكيل الذي سيعتمد عليهم ريبيرو للإعلام أو الفريق المنافس. ريبيرو يحذر لاعبي الأهلي بشدة من خطورة افتقاد الكرة في منتصف الملعب أو مرحلة بناء اللعب أمام بالميراس في ظل قدرتهم الكبيرة على الاستفادة من هذه الكرات وهز شباك خصومهم في ظل الصراعات الكبيرة بينهم. العديد من جماهير فلامينجو البرازيلي تخطط لحضور مباراة الخميس القادم لدعم الأهلي في مواجهة بالميراس نظرا لتأكده من قوة الدعم الجماهيري الذي سيلقاه الأهلي في اللقاء المرتقب. نادي بالميراس يناشد جماهيره في الولايات المتحدة الأمريكية عبر حسابه الرسمي للحضور بقوة في مدرجات مباراة الخميس، وذلك في ظل توفر تذاكر للمباراة حتى الآن. ريبيرو يصارع الزمن لإيجاد حلول لتعويض الفوارق البدنية الكبيرة بين لاعبي الفريق ولاعبي بالميراس البرازيلي قبل مواجهة الخميس القادم حتى لا تؤثر على الفريق في اللقاء المرتقب. والبعض في البعثة يبدي مخاوفه من الاحترام الزائد عن الحد للمنافس وتكرار خطأ كولر أمام سان داونز في نصف نهائي دوري الأبطال، ويؤكد أن الفوارق ليست كبيرة بهذا الحجم، والتهويل في قدرات المنافس وعدم احترام قدرات لاعبي الفريق أمر غير صحي على الإطلاق. ريبيرو يستقر على تكليف محمد علي بن رمضان بواجبات إمام عاشور في مواجهة بالميراس للاعتماد عليه في كسر الخطوط ونقل الفريق من الحالة الدفاعية للهجومية، وذلك بعدما كان له أدوار مختلفة في اللقاء السابق. الصحافة البرازيلية تحذر بالميراس من خطورة انطلاقات تريزيجيه قبل المواجهة المرتقبة وخطورة لاعبي الأهلي في الكرات الثابتة سواء عن طريق الركنيات أو الركلات الثابتة حوالين ال18 والتي يجيد تسجيلها وسام أبو علي. وتؤكد أن أقصر وقت يمكن لبالميراس ضرب الأهلي فيه والوصول لمرماه هو النصف ساعة الأخير من المواجهة، حيث تقل بشكل كبير القدرات البدنية لدى لاعبي الأهلي الذين أنهوا الموسم في مصر منذ فترة قصيرة جدا. الأهلي يرفض مناقشة أي عروض سواء لوسام أبو علي أو أي لاعب آخر في الفريق ويؤجل كل شيء لما بعد البطولة. شركة الكرة بالنادي الأهلي تتلقى عرض ضخم جدا من أحد الشركات الكبرى في الخليج لرعاية قميص الأهلي بعد انتهاء عقد اتصالات. حالة ترقب كبيرة في المملكة العربية السعودية والمغرب لمباراتي الوداد والهلال مع مان سيتي وريال مدريد كبار أوروبا غدا، ومخاوف كبيرة من التعرض لخسائر كبيرة. وكيل محمد الضو كريستو يرفض بشكل تام خروج موكله للإعارة مجددا ويطالب الأهلي بفسخ عقد اللاعب ومنحه مستحقاته في الموسمين المتبقيين. عمرو السولية يؤجل الرد على عروض زد وبيراميدز وأحد أندية الدرجة الثانية بالدوري السعودي ويواصل البحث عن عروض في الدوري القطري والإماراتي. نادي الفتح السعودي يرفض شراء الموسم المتبقي من عقد فيستون مايلي مع بيراميدز مقابل 3 مليون دولار، واتجاه لصرف النظر عن ضمه حال تمسك بيراميدز بمطالبه. شبكة بي إن سبورتس القطرية تعلن تمديد تعاقدها على بث مباريات الدوري الإنجليزي حتى 2028. أحمد ناجي مدرب حراس الأهلي السابق يؤكد أن الأهلي يملك كل الحظوظ لتحقيق الفوز على بالميراس البرازيلي في اللقاء المرتقب، وذلك رغم قوة المنافس الكبيرة على المستوى البدني، لكنه يرى من وجهة نظره أن الأهلي على المستوى الفني أفضل من الفريق البرازيلي وقادر على تحقيق الفوز بإذن الله. خالد جد الله نجم الأهلي السابق يؤكد أن توزيع الجهد في مواجهة بالميراس البرازيلي على مدار المباراة واستغلال أنصاف الفرص أهم أسلحة الأهلي لتحقيق نتيجة إيجابية في مواجهة الخميس، وإذا أحسن ريبيرو واللاعبين التعامل معهم سيقدر الفريق على تحقيق نتيجة إيجابية. ويتوقع انتهاء المباراة بنتيجة 1-0 للأهلي أو 1-0 لصالح المنافس، ويستبعد تسجيل الفريقين أكثر من هدف في المباراة. أحمد بلال لاعب الأهلي السابق: القوام الحالي للأهلي واجه فرق كبيرة في كأس العالم للأندية عدة مرات وواجه بالميراس نفسه أكثر من مرة ويعرف جيدا نسق لعب هذه المباريات، والمباراة صعبة جدا والمهمة لن تكون سهلة، ولكن كل شيء ممكن ويمكن للأهلي تحقيق نتيجة إيجابية. ولكن أتمنى أن يغير ريبيرو طريقة اللعب، فقدرات اللاعبين البدنية لن تسمح للمدرب بمجاراة الفريق البرازيلي في هذه المواجهة تحديدا، ويجب أن نكون واقعيين. الفريق البرازيلي قوي جدا في الضغط وفي التحولات أيضا، ومجاراته لن تكون في مصلحتنا، والأفضل اللعب بخطة دفاعية والاعتماد على التحولات، ومن الأفضل اللعب بطريقة 3-5-2 لإغلاق كل الثغرات. والتشكيل الأمثل لهذه المواجهة من وجهة نظري حمدي فتحي وياسر إبراهيم وأشرف داري في الخط الخلفي، وفي وسط الملعب محمد هاني ومصطفى العش على الأطراف ومحمد علي بن رمضان وأليو ديانج ومروان عطية في القلب، وفي الهجوم تريزيجيه ووسام أبو علي، والاعتماد على سرعات الثنائي الأخير في التحولات مع بن رمضان ومحمد هاني. وهذه هي الطريقة الوحيدة للخروج بنتيجة إيجابية من هذه المواجهة. الجيم المفتوح واللعب بجناحين سيكون مخاطرة كبيرة أمام فريق مثل بالميراس.